هلا هدول التصوير بلشنا نصور. اوكي سوري. زي ما شفتوا الواحد لما بكون قدامه إشي ذكي صعب يقاوم إلا ما يمد إيده وياكل. بالفترة الأخيرة انتشر على السوشيال ميديا فيديو إنه كانوا الأهالي بحطوا قدام أولادهم كاندي وبقولوا لهم ما تاكلوا، بتركوهم دقيقتين وبرجعوا. في أطفال بصراحة كانوا يمدوا إيدهم وياكلوا، في أطفال كانوا يبكوا يمسكوا إيديهم ويطلعوا يشموه أو يحطوا قريب من تمهم ويرجعوا. بس بتهيألي أغلب الأهالي أخذوه as a fun activity، ما بيعرفوا إنه في وراه إشي كتير مهم نعلم الطفل. بالحقيقة هذا الاكتيفيتي اللي عمله عالم اسمه والتر، وهو كان ريفوليوشنري سايكولوجيست. شو عمل بهذا التجربة وليش؟ هلا رح نحكي عنه مع بعض. جاب أطفال عمرهم between 4 to 6 years، حطهم بغرفة وحط قدامهم مارشميلو. حط قدامهم في البداية حبة مارشميلو بالصحن وسألهم يا بتقدر تاكل هاي الحبة هلا أو تستنى between 15 ل 20 minutes والحبة هاي رح تصير تنتين. ففي أطفال شو عملوا؟ قعدوا يتطلعوا على الصحن، ما قدروا يقاوموا، أكلوا المارشميلو. في أطفال لا، صاروا يتطلعوا على حبة المارشميلو الموجودة بالصحن وما أكلوها، استنوا الوقت المطلوب اللي هو 15 ل 20 minutes. فالنتيجة النهائية اللي توصل إلها والتر إنه في إشي اسمه delayed gratification وسيلف كنترول، إنه في بعض الأطفال بيقدروا يسيطروا على رغباتهم الداخلية، يعني كان نفسه يأكل هالمارشميلو بس ما أكله، وفي أطفال ما قدروا. فلما سأل الأطفال قال لهم أنت كيف قدرت ما تاكل المارشميلو؟ في أطفال قالوا له أنا تخيلتها كلاود غيمة، في أطفال قالوا له أنا تخيلتها اللي قدامي صورة فعشان هيك ما أكلناه. فشو استنتج؟ إنه لما عرضهم لهيك موقف الأطفال استخدموا الكوجنيتيف ثينكينج. شو يعني كوجنيتيف ثينكينج؟ يعني الأطفال بلشوا يفكروا ويحللوا إنه أنا هذا المارشميلو بقدر أسيطر على رغباتي مع إني بحبه بس مش حأكله. ليش؟ حأحل المشكلة وأتخيل إنه اللي قدامي عبارة عن غيوم أو صورة فحلوا المشكلة. إذا النتيجة النهائية كانت تعليم الأطفال الكوجنيتيف ثينكينج، وهذا اللي رح نحكي عنه بفيديو اليوم عنه، إنه الأطفال مش بس من عمر 4 سنوات، حتى بعمر أصغر من 4 سنوات 3 سنوات وسنتين بدنا نعلمهم إشي اسمه السيلف ريجوليشن. راح أعلمكم خطوات بسيطة، 3 خطوات بسيطة اللي هي تساعد الطفل على إنه يسيطر على رغباته الداخلية. مش كل شيء بده إياه لازم ياخده هلا، فخلينا نبدأ بهاي الخطوات البسيطة. التip الأولى بالسيلف ريجوليشن help your child recognize the higher goal. يعني أنا بقول لابني ماما بس يجي عندك صاحبك انت ما بيصير تاخذ منه الالعاب لانه ببطل إلك اصحاب. انا شو عملت بهاي؟ اعطيته الهاير جول انه يصير إلك اصحاب، والطفل رح يتعلم يسيطر على انفعالاته. مش كل شيء بدي اياه لازم اخذه من غيري. وهلا تيب نمبر 2 use every daily situation to teach your child. كيف يعني؟ يعني بكون انا بشتغل بيجي الولد لعندي هلا بدي تعطيني اللعبه، انا شو بقول له؟ ما بقدر هلا بيزي بس انت استنى دقيقتين وبعدين بعطيك. شو بعمل؟ بحط تايمر على الطاوله بقول له هلا بس يرن هذا التايمر بعد دقيقتين بعطيك اللي بدك اياه. انا شو علمته؟ مش الاشي اللي بدك اياه رح تاخده هلا، لازم تستنى. وهلا تيب نمبر 3 وهي الاخيره بتقول play games that focus on self regulation. كيف؟ ما رح اطلب منكم تروحوا تشتروا جيمز عشان تدفعوا مصاري، لا، شغلات بسيطه. في جيم احنا كثير بنلعبها مع الاطفال اسمها سايمون سيز، يعني حكى سايمون. شو بعلم الطفل من خلال هاي اللعبه؟ بقول له سايمون سيز ستوب، بعلمه يسمع listen ويوقف. ممكن اقول له سايمون سيز clap your hands 10 times، لازم الطفل يعمل ويسمع بالضبط انه لازم ازقف ايدي 10 مرات. هي من خلال الجيم انا بعلمه يسمع ويطبق. في جيم تاني بنسميها ريد لايت جرين لايت اللي هي زي ترافيك لايت بنلعبها مع الاطفال. باجي بقول له ريد بيجي الولد بيوقف، او بقول له جرين بيجي الولد بركض او بيمشي. انا شو بعلمه من هاي الجيم؟ ليسن للانستراكشن ويطبقها. فهي بتعلم الولد بالمستقبل انه يسمع للمس بالصف، يسمع لامه. فهي انا اعطيته البيسك سكيلز للسيلف ريجوليشن اللي راح يستعملها بعدين بحياته. طبعا موضوع السيلف ريجوليشن اذا بدنا نحكي فيه هو موضوع كبير كتير، صعب نحكيه بفيديو او 2 فيديوز، بس انا اهم شيء حاولت اعطيكم الاستراتيجي البسيطه اللي ممكن انتم من خلالها تعلموا الطفل كيف يسيطر على رغباته وانفعالاته ويستنى اذا بده شغله. وبتمنى هلا انتم تطلعوا لي انفعالاتكم الحلوه وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب عشان عيلتنا الصغيره الحلوه تكبر فيكم. باي باي.